أهلا بكم اليوم بدرسنا الجديد اللي هو الدرس ال 12 اللي هو ال Automated Active Directory Admin Server Services Administrator. حنتكلم اليوم كيف نسوي فشي اسمه CSVDE اللي هو ال Common Separated Value CSV يلفظوه يعني أو الاختصار مالته، وعندنا LDAP Data Interchange or Interchange Format LDIF، وكذلك هنتعرف على بعض أوامر الكوماند للدومين كنترولر تساعدنا في عمل اليوزرز و يعني أكثر من يوزرز من خلال CLI. فكرة هذا الدرس طبعا بعدها إن شاء الله حنتكلم على IPv4 والIPv6 ونتكلم على DHCP سيرفر مع DNS Overview. فكرة هذا الدرس اليوم هو كيف نسوي أو كيف نكريت أو نعمل أكثر من يوزر في أوامر قليلة وبسيطة. يعني مثلا بالشركة جالك من الهيومن ريسورس أو HR إنه يريدون يسوون 20 يوزر أو 200 يوزر 300 يوزر. كيف أنت تسويهم؟ إذا تروح على السيرفر وتسوي كرييت لليوزر 1 باي 1 هتاخذ وقت كثير. فقال لك إنه أكو طريقة اسمها ال Common Separated Value File، هي حتساعدنا بإنشاء هذا الموضوع، وكذلك الطريقة الأخرى اللي هي ال LDAP والطريقة الأخرى اللي هي ال Command Line Interface. خلينا نيجي نشوف شلون نسوي يوزرز من خلال ال Active Directory بس من خلال ال Command Line Interface CLI. طبعا الأوامر موجودة هنا، تقدر تروح على اللوز، وهذا example modify department of user account، تروح تقول له DS mode user، وال CN أو هذا اسم اليوزر، ال OU organization unit، وال DC معناته الدومين كنترولر، وال DC الآخر معناته الامتداد مالته. يعني احنا الدومين مالتنا هو ال iwt.local، فحيصير DC iwt، والDC الأخرى حتصير equal لل .local أو فقط تكتب local. DEPT هي معناتها department IT، يعني هذا يعني يروح على department IT أو الإيميل IT أو الإيميلز department. لاحظ الأمر شوي معقد، وهذا كله احنا نسوي command line نسوي create user واحد فقط. to display the email of user، إذا تريد تشوف الإيميل لأي user تكتب ds get user وحتشوف الإيميلز مال user بالorganization أو OU اللي هي المانجرز. to delete user تقدر تكتب dsrm واللي هي remove هذا اليوزر وتكتبه في أي domain controller as well. تسوي create a new user account تكتب ds add يعني domain services add users، وهذا اليوزر اسمه وهاي الاورجنايزيشن مالته وهذا الدومين كنترولر مثل ما عرفنا. بس بعدنا احنا نفس المشكلة اللي هي احنا بعدنا نشتغل شنو؟ نشتغل على يوزر واحد فقط يوزر واحد. عندنا احنا نريد 50 يوزرز او 50 يوزر او 100 يوزر. كيف نعمل هذا الموضوع وشون نسوي؟ طبعا الموضوع هذا صعب وما لقيت اي توتوريالز عليه او اي مصادر عليه بالعربي. في مصادر كثير عليه بالانجليزي بس اغلبها شوية معقد، فحاولت الخصها وان شاء الله يعجبكم. الفكرة مالته شنو او كيف نسوي ال CSVDI؟ اول شيء عندنا امر انه اني اريد شنو؟ اني اريد اسوي create database او اخذ او اسوي create لي كثير يوزرية في وقت واحد. اول شيء جميع الاوامر ما حتعمل اذا ما عندك active directory، فاني حروح على الاكتيف دايركتوري مالتي هنا حتى اشوفكم كيف حنسوي هاي الاوامر وشلون نستفاد منها. ادخل الباسورد. حبدي بالاكتيف دايركتوري بالبداية.
انه اني اريد اسوي more than one user بالاكتيف دايركتوري. زين وين more than يعني اكثر من يوزر واحد، يعني فين في الاكتيف دايركتوري؟ خلينا نجي نشوفه. هروح على السيرفر مانجر وبعدين اروح على الاكتيف دايركتوري يوزر اند كمبيوتر. اوكي، اروح على التولز واروح على الاكتيف دايركتوري يوزر اند كمبيوتر اللي هو هذا الاوبشنز. بس يسوي لود. اوكي، هذا اليوزر اند كمبيوترز والاكتيف دايركتوري. لاحظ عندي هنا عندي يوزريه يوزرز، وعندي او هنا بيها الدومين كمبيوتر، بيها دومين يوزر، بيها ستاف، بيها ستودنتس. كذلك هنا في ستودنتس اللي في سنه 2012 2013 و اليوزريه اللي اروح عليهم هنا حشوف هاي اليوزريه. زين هاي كيف اخذها يعني بالبدايه؟ طبعا انا اريد اضيف اكثر من يوزر، اللي هي الطريقه اذا تتذكروها بالفيديو الاخير، نيو، واسوي اد يوزر واختار اليوزر منه واسوي هذا البروسيس. زين كيف اسوي اد لاكثر من 50 100 200 يوزر؟ والسؤال الاخر، كيف اخليهم في هاي الاو يو، في هذا الاورجنايزيشن يونت، او اخليها بالاي تي؟ يعني احنا مو فقط نسوي كرييت لل100 يوزر، اريد اني 100 يوزر بالاي تي 1، 100 يوزر بالاي تي، 200 يوزر بالستودنتس هنا بسنه 2013 مثلا. هاي كيف اسويها يعني؟ خلينا نجي نشوف شلون ناخذ كوبي من اليوزرز او الجروب اللي هنا موجود بالاكتيف دايركتوري. اكو امر جدا سهل بالسي ام دي. هنروح على السي ام دي هنا، سي ام دي، ونروح على السي سي دي، نكتب سي دي ونروح نكتب الامر اللي هو سي اس في دي اي سبيس ماينس اف، ونكتب الفايل اللي نريد نخزنه. راح اكتب هذا اوت بوت، ولازم كذلك تكتب الاكستنشن مالته اللي هو سي اس في، دائما نتذكرها سي اس في. طبعا حيحمل ويقول لك finish waiting out entry و export complete انتهى، و 245 exported عندي و successful. زين وين القى هذا الفايل؟ فقط اروح على السي، اروح على السي فعل سي اشوف الاوت فايل سي اس في. طبعا من افتحه هو بالنوت باد، لاحظ تلقاه هنا. طبعا هاي كل اليوزريه مالتك وكل الاكتيف دايركتوري. طبعا تقدر تفتحه كذلك بالاكسل، بالمايكروسوفت اوفيس اكسل. اعتقد اني عندي مايكروسوفت اوفيس ولا لا، يمكن نصبته. نقول له change options واروح على الاكسل، او اقدر كذلك افتحها بفايل اكسل، يعني افتح الاكسل اولا وبعدين اشوف هذا الفايل. خلينا نيجي نفتحها بالاكسل، اقول له نيو، او نروح على ستارت ونشوف الاكسل وين هنا، مايكروسوفت اوفيس اكسل. اروح عليه واحاول افتح هذا الفايل واشوف شنو اللي بيه. طبعا اللي بيه شيء مهم جدا لان كل اليوزريه حنشوفهم بيه. اقول هنا نكست، اول مره ان شاء الله. اروح على الفايل واقول له اوبن، بيحاول يسوي updating. اوكي، بعد ما اشتغل عندنا الاكسل نقدر نروح نشوف الفولدر، نقول له منه اوبن ونروح نختاره بالكمبيوتر. نروح على السي وحنشوف ما في الفولدر، بس نقول له all فايل لان هو CSV، فدبل كليك حنلقي كل اليوزريه موجودين هنا. طبعا هذا كل الاوبجكتس اللي موجود بالاكتيف دايركتوري. لاحظ تشوف الدومين كنترول اي وورد، وكذلك تشوف كل اليوزريه. طبعا احنا سوينا يوزر 1 يوزر 2 اعتقد موجودين هنا، اذا تفتش عليهم تلقاهم كلهم.
هتقول لي هذا شنو؟ هذا عندك السكيورتي نمبر مالتهم، وهذا السكيورتي نمبر اللي SID يسموه، وكذلك تقدر تشوف معلومات عنهم، كذلك ايش وقت فتحوا واخر مرة فتحوا بيها شنو الاكاونت، ومعلومات عن الاكاونت. لاحظ هنا اخر مرة فتح في اي فولدر سوى وش سوى. يوزر 100 عندنا هنا، هذا الايميل مال يوزر 100. يعني تقدر تقول كل الداتابيس تقدر تشوفها. لاحظ هذا يوزر تيست، وكان عندنا DHCP سوينا. يعني معلومات تقدر تشوفها على الاكتيف دايركتوري، بس هو حقيقة كل الاكتيف دايركتوري وكل اليوزر. كيف احنا نسوي بوش او نحشر 100 يوزر مثلا بالاكتيف دايركتوري؟ هي هاي الفكرة. طبعا هذا الفولدر تقدر تخزنه، وبعدين اذا صار عندك اي مشكلة بالسيرفر تقدر ترجعه، وتقدر يعني تسوي باك اب له. لازم هذا الفولدر تاخذه باك اب لك. الفكرة هسه نريد نسوي بهذا الاكتيف دايركتوري، او نريد نسوي انه في هذا الاكتيف دايركتوري اللي عندنا نسوي اكثر من يوزر، نسوي لهم انسيرت. طبعا اذا ردت تسوي فايل نفس هذا اللي سويناه على السي، نفس هذا الفايل، يعني تقول لي اني اروح اسوي نفس هذا الفايل واسوي له input، يعني هذا export يسوي له import، يصير هذا الموضوع؟ نعم، والامر هو سهل جدا. كذلك اعطيك اياه على CMD، اللي هو تروح كذلك CD وتقول له CSV DE، وتقول له -I internal او العفو -I اللي هي يعني input، وتخلي له -F، والفايل اللي انت سويته هسه اللي هو الاوتبوت مثلا اوكي .csv. وبعدين اخر شيء تقول له -k فائدته انه اذا اكو اي ايرور بالفايل يعني بليز تجاوزه، او فقط حمل لي اياه هذا الفايل. فاقول له انتر، حيقول لي صار لود وصار ايرور، وتحاول تصلح بيه، وبعدين يحمل لك اياه على الاكتيف دايركتوري. بس مشكلة هذا الامر شنو، او فكرته شنو؟ فكرته انه احنا حنسوي اكسل فايل نفس هذا ونخلي بيه اليوزرية، بس فكرته مثلا ما نقدر نخلي الباسورد بالاكسل لانه يعني يسبب اشكال، او ممكن تخليه بالاكسل بس يعني حيصير مكشوف ويشوفوه، او كذلك ما تقدر تسوي لاكثر من باسورد يعني مختلفين، يعني بمشاكل. فقال لك احنا نستخدم فد شيء اسمه سكريبت او فد كود نشغله على الباور شيل، يسوي لينك مع الاكسل اللي عندك، ونقدر نستخدمه بشكل سهل. يعني قصدي انه هذا الامر مو دائما يستخدموه، خلينا نشوف كيف يستخدمون كرييشن لليوزرز او لاكثر من يوزر داخل الاكتيف دايركتوري. حطيك ملاحظة جدا بسيطة، ما اريد اكبر الموضوع عليك واسويه كبير، حشوفك كيف نسوي هذا الموضوع بشكل جدا جدا بسيط. حنجي مثلا اول شيء نحتاج بعض الاشياء حشوفك اياها. الحاجة الاولى حنحتاجها اللي هي الكود، اللي هو وين هو؟ اللي هو هذا الكود، وخلي اشرح لك عليه لانه هذا مهم جدا. بس خلي اصغر شوي الخط، نقول 16 مثلا. اوكي، اشرح لك هذا مشكلته شنو او شلون تفهمه، وخلي نسوي لنا كذلك فولدر اخر بالاكسل نخلي بيه اليوزرية. هنا انا شريد منك بالاكسل، طبعا هو يجيك الفايل من الهيومن ريسورس كاتب لك بيه اللي هو الفيرست نيم. اوكي، طبعا حتقول لي سبيس، دير بالك مهم جدا انه تعرف هاي الكلمة بدون سبيس، فقط تخلي سبيس راح تتأخر ولا يشتغل ابدا، لانه اخرني اكثر من 2 hours على مود انه بدون سبيس، فدير بالك. الفقرة الاخرى هي last name. اوكي، last name يعني الجدول الاخر. حقول مثلا اول شيء انا اريد user، او خلي اكتبه كله user، خلينا نقول user
80 وأقول كذلك user 200. زين اللاست نيم شنو؟ خله كله user 80 كذلك user 80. اوكي وخله اسوي مثلا user 90. اوكي والباسورد كذلك user 90 و user 91 مع user 91 last name. طبعا يعني بالحقيقة مو شي، بس هذا بس example. أول ما تكمل هذا الشيء تروح تقول له save أو فايل، تقول له save as، حنسيبه مثلا على الديسكتوب، تروح تسيبه على الديسكتوب أو على أي مكان تريده، وتقول له مثلا أنا حسميه هذا هو ال users أو خلينا نقول new users. اوكي اهم شيء اسوي شنو؟ اخليه دوت CSV. طبعا عندنا اخرى CSV اللي هي هاي ماكنتوش، فجاوزها روح على ال CSV الكومن ديليميتد دوت CSV. لاحظ وحقول له سيب على الديسكتوب، فحسيب هذا الفايل. حيقول لي انت متاكد؟ اوكي. حيقول لي حتخسر شغلات كثيره بالاكسل ما تشغلها، اقول له اوكي يس. فخزنته هنا اللي هو طبعا يقول لك تسيبه، حسيبه بنفس المكان. نعم سيبه، اسوي له ريبليس اوكي. حتخسر شغلات اوكي. فانا سويت اللي هو هذا الفايل. هذا الفايل باليوزريه، بس انا ما خليت وما عرفت هذول اليوزريه حيكونون باي OU organization unit، وما اعرف شنو الباسورد مالتهم، وما اعرف هم وين باي دومين حيكونون. فقط يوزر نيم ولاست نيم فقط، او فيرست نيم ولاست نيم. لاحظوا يعني حجيب كود اللي هو هذا امامك، يشغل هذا الاكسل او يخلي ذول اليوزريه بداخله. هاي فكرته، يعني هذا الكود هو يشغل ذول اليوزريه. زين خلينا نجي نشوف الكود ايش يقول. الكود طبعا انا اشرت لك على شنو اللي تغيره او شنو اللي تريد تغيره. اول شيء لاحظ هنا الOU او مكان الخزن، يعني ذول اليوزريه وين تريد تخليهم. فانا خليت لك سهم هنا صغير يعتمد على الOU اللي انت حتخليه. حتقولي دقيقه يعني كيف اعرف الOU يعني اخليها؟ يعني انا عندي اكثر من OU بالاكتيف دايركتوري. يعني لاحظ هنا كثير. زين شلون؟ مثلا انا اريدهم هنا بالكلاس. زين هذا OU بداخل students، والستودنتس هي organization unit بداخل الدومين يوزر، والدومين يوزر هو organization unit بداخل البي سي اي organization مثلا. زين كيف هذا؟ اقول لك تروح على الOU رايت كليك وتقول له properties. لاحظ ما في اوبشن تقدر تشوف الاكستنشن باث لهاي الOU، فنريد فد اكستنشن اخر هنا يساعدنا. تروح على الفيو وتقول له انطيني advanced feature. حيشوفك شغلات كثيرة على الOU. قلنا احنا وين نريد نروح؟ نريد نخليهم بالدومين يوزر اللي هم بالستودنتس اللي هم بال2013. فروح على هذا الOU اللي اريده رايت كليك properties. لاحظ قد تساعدنا هاي الاتريبيوت اديتور. هاي مهمة جدا. لاحظ اني distinguishes name اللي هو اني اريده بالضبط. لاحظ هو هذا. اقول له فيو اعطاني اياه الباث، اخذه كوبي واروح على هذا المكان. فقط امسح اللي انا خليت لك اياه هنا، فقط خليه هنا. طبعا لا تنسى هاي دبل كوما هنا او دبل كوما، واقول له ذي. العفو اني ما اخذته كوبي. طبعا انا ما اخذته كوبي لانه انا دا اعطيك يعني لانه هو بالفيرتشوال ماشينز، بس دا اريد اقول لك يعني مين اخذته او شفت شلون اخذته. انه هو مره اخرى اول شيء هذا الاوبشن ما حيظهر عندك، لازم تروح على الفيو وتقول له ادفانس فيتشرز تاشرها. لاحظ الادفانس فيتشرز تاشرها، وتروح على الOU اللي تريدها او اللي تريد تعرف الباث مالتها وين الستودنتس، وتقول له رايت كليك بروبرتيز. فحتلقى الاوبشن اتريبيوتس. حتروح فقط تندل الباث مالته هنا اللي هو الديستريبيوشنز نيمز، وتقول له فيو تاخذه كوبي. هذا اخذته كوبي واروح اخليه بالاوبشنز الاول اللي مأشر لك اني عليه. الاوبشن الاخر يقول لك اوكي اعطيني اسم الفايل مال الCSV،
واحنا هسه سوينا ايش سميناه هنا؟ سميناه user.csv. يعني نقول له rename مثلا وناخذه هذا الفايل مالته كوبي. فاذا الفقرة الاخيرة انه تطيع على يا فايل يدور او على يا فايل يحاول يدور او يضيف اي الاسامي هنا. فاقول له يابا ترى هو النيو يوزر. طبعا كلمة واحدة سبيس، اعتقد كلمة واحدة يكون افضل اذا تخليها. الفقرة الاخرى اللي هي يعني طبعا ماشي لك على الفايل يوزر كذلك. الفقرة الأخرى يقول لك زين يا دومين نيم، يمكن أنت عندك أكثر من دومين نيم. أنا حقول له @iwt.local اللي هو الدومين اللي دا أشتغل عليه هنا. لاحظ iwt.local. الفقرة الأخرى والمهمة جدا، لاحظ هنا يضيف لك كل هاي المواضيع. الفقرة المهمة جدا الباسورد. شنو هو الديفولت باسورد مال الأربع يوزرية اللي خليتهم؟ أنا كتبته كابيتال PASSW0RT، أو تقدر تقول تمشي على المايكروسوفت الباسورد اللي هو كابيتال PASSW0RD، وكذلك تقدر تشتغل عليه على أي باسورد. يعني الأربع يوزر كلهم راح يستخدمون هذا الديفولت باسورد. طبعا لاحظ مهمة جدا إنه هذا اليوزر لازم يغير الباسورد في الفيرست لوجن، يعني لازم يغيرها. نقدر نضيف أمر آخر هنا، ونقدر نخلي account disable كذلك disable false، يعني لا تخليه disable شغلة. وكذلك من نشوف هنا يعني الكودز أو السكريبت تلقى كثير شغلات مهمة حتفيدنا، أو شغلات يعني تقدر تضيفها كذلك بهذا السكريبت. لاحظ هذا السكريبت واحد يخليه أساس ويقدر يضيف عليه كل إشي later. فاني مثلا حاخذ هذا الفايل واضيفه على الاكتيف دايركتوري. خلينا نجي نطبق هذا العمل بالاكتيف دايركتوري. حنقل ذني الفايلين اثنيناتهم للفيرتشوال انفايرمنت لحاسبتنا او للاكتيف دايركتوري، واشوفكم هاي امامكم كيف يصير هذا العمل ان شاء الله. اوكي، نقلت التو فايل بالفيرتشوال بي سي اللي هو الاكتيف دايركتوري مالتنا هنا. بس نشوفها، اسوي لها فول سكرين مرة أخرى. هذا التو فايل هنا أمامي. حبدي أعدل طبعا لاحظ الأكسل فايل اللي سويناه كيف هو ينفتح بالنوت باد، ينفتح بالطريقة الآتية first name و last name. لاحظ هم أمامك هنا. حروح فقط أروح على الكود هنا وأتأكد من الأكتيف دايركتوري، يعني رديتهم وين بال2013. رايت كليك، أسوي properties، أروح على trip to use هنا، أروح هنا مرة أخرى view، أخذ copy وأروح على المكان اللي أريده. لاحظ هنا حقول له أنا بالأو بالكلاس، أخليه هنا أحدده رايت كليك view v. طبعا انتبه لازم تمسح هذا السهم، يعني هذا مجرد تأشيرة هنا. طبعا يقول له الفايل شنو هو اللي يريده، ففقط أخلي new user 1. أعتقد أنا غيرت سويت new user 1. لاحظوا أمامك هنا new user 1 أوكي .csv، والدومين نفسه هنا. وطبعا لا تنسى تشيل هذا وتخلي الباسورد نفسه، أو أنا هخليه capital P و AS. أوكي، ورا ما كملت هذا حأسيب أتأكد إنه سيف. اثنيناتهم أخذهم وأسوي لهم فولدر بالسي. أروح على السي وأسوي فولدر اسمه بن مثلا، أو أي فولدر نيم كيفك، وتقدر على الديسكتوب كذلك بن. أخليهم بي، وأبدي أروح على الباور شيل حتى أسوي هاي العملية، أو فقط أحتاج لكم أمر في الباور شيل. تروح على الباور شيل رايت كليك وتقول له run administrator أو run as administrator. أول أمر تروح تقول له مثلا تقدر تقول له cd نقطتين حتى تطلع وتبقى على السي مثلا. أول أمر تكتب له set minus execution execution set minus ex or execution policy
execution policy وتقول له enter. هاي شنو الاكسكيوشن بوليسي، فكرتها شنو؟ خلي بس اشوفك اياها هنا. شنو الاكسكيوشن بوليسي؟ باي ديفولت الباور شيل ما يقبل اي سكريبت، يعني حتى تشغل اي سكريبت بي لازم تقول له set execution policy وتستثني منه البوليسي وتقول له غير نظامي او غير نظامي restricted، واقول له انتر. يقول لي انت متاكد؟ اوكي يس نعم. هذا حتى نخلي الباور شيل يقبل اي سكريبت او اي كود نقدر نقول. الفقره الاخرى كذلك اريد اقولها اقول له ريموت، كذلك ريموت ساين اريد كذلك اقول له يس. طبعا ريموت ساين حيساعدني انه كذلك اسوي ريموت للاكتيف دايركتوري. لاحظ وياي هسه هو ردي انه نقدر نستخدمه. اذا امرا قبل ما تستخدم اي شيء اللي هو الاكسكلوجن بوليسي ان restricted، والامر الاخر اللي هو exclusions policies remote signs كذلك. هسه نبدي نخلي اوامر كيف نروح فقط نشغل السكريبت. نروح نقول له على السي، هو نقول له در، نروح نشوف الفايل اللي نريده هو الدوت بن. لاحظ شوف هذا، فحنقول له هنا سي دي بن، نقول له انتر. فاقول له در للبن ايش عندك هنا؟ عندي اهم فولدر اللي هو دوت بي اس بي اس 1 يعني باور شيل 1. فاني فقط اكتب اد وتاب حيكمل لي هنا. فمجرد ما اقول له انتر هنا راح يشوفني كم ايرور هنا. سبب الايرور لاحظ الكودينج اوكي بس كان سبب الايرور انه اني سويت 80 مرتين، معروف يمكن تو يوزر بنفس الاسم فدا يعطيني ايرور عليه. فاني سويت هنا 81 هنا وسيفت هنا. خليني اتاكد 80 81 90 91. فاجي اسوي اليوزر هنا او اجي هذا الامر اطبقه اللي هو هذا. المفروض ما استلم ايرور هنا. فاروح على الاكتيف دايركتوري، فقط اروح على الكلاس 2013 هنا، فقط اسوي له ريفرش حشوف اليوزريه هنا موجودين كاملين. اذا قلت لي اريد اغير الاو يو مثلا، اريد اخلي طلاب بال 2012 او يوزريه بال 2012 هنا ما في، فاقدر اروح على الدوت بن على السي مالتي هنا، على ال 2013 هنا. فاروح فقط على السي الفولدر مالتي اللي هو اليوزرز هنا، فاغيرهم اخليه مثلا يوزر مثلا 85 ويوزر اللاست نيم كذلك 85 86 6 مثلا، وكذلك هنا 95 نقدر نقول 95 و 96 ماسترز. إذا عدلت بي. إذا هذول نيو يعني يوزرية جدا هنا، بس أريدهم بغير أو يو كذلك. فلاحظ أنا بالكلاس 2013 تقدر منه تغيره، بس حتى بس نتذكر كيف رحنا. نروح على 2012 رايت كليك بروبرتيز، نروح على الاتريبيوتس هنا، نروح على الفيو هنشوف المكان هذا رايت كليك كوبي، نروح على الكود فقط نمسح هذا ونخلي الكود الجديد اللي هو يمثل لي 2012 وفقط اسيف. طبعا يكون نفس الباسورد لانه different users، واقول له اوكي سيف ونجي نجربها بشكل سريع. لاحظ نفس الامر كتبه لانه هو نفس الدوكيومنت هنا، نقول له انتر. لاحظ قبله بدون اي ايرور. فاذا اروح على 2012 ما بيها، فقط ريفرش اليوزريه يجوا هنا موجودين. خلينا نجي نجرب اي يوزر من عندهم، مثلا يوزر 90 يوزر 95 شغال ولا لا. هروح على الويندوز سيرفر عفوا ويندوز 8 اشيك هل ممكن اقدر ادخل بيوزر جديد من عندهم. اقول له فول سكرين واقول له سويتش يوزر. طبعا خلينا نقول other user ونقول احنا عندنا user 90 على الكابيتال PASSWO0RT الباسورد اللي خليناه بالسكريبت،
ونقول له انتر حيسوي اكسس على اليوزرز. هذا فقط يعني تجربة انه كيف نسوي كرييت لأكثر من يوزر بشكل سريع. نقدر نقولها عندنا 2 فولدر مهمات جدا، أنا نقلتهن على السي إذا تتذكرون، خليتها على السي دوت بن فولدر. فولدر سكريبت يشغل لي ما هو موجود في الأكسل أو فولدر الأكسل أو النوت باد، كذلك تقدر تسويه بس احنا سويناه بالأكسل. تقدر تغير اليوزرية، تقدر تغير الأو يو كذلك، وتسوي أكثر من يوزر من خلال الباور شيل. فقط احتاجينا أمرين إذا تتذكر بالباور شيل. إذا بالباور شيل احتاجينا كم أمر فقط. هذا الفولدر أو الديسكريبشن مالته مع الأوامر حخلي لكم إياه بالديسكريبشن بالفيديو إن شاء الله. ويا رب إن شاء الله تصير عندكم فكرة سريعة أو فكرة صحيحة على كيف create أو تكوين أكثر من يوزر أو multiple users في الأكتيف دايركتوري بشكل سريع. إن شاء الله نكمل مع الفيديو الآخر بال DHCP سيرفر، وكذلك على ال IPv4 وال IPv6 إن شاء الله بالفيديو التالي إن شاء الله. شكرا جزيلا والسلام عليكم.